تخدم ديما معناها بنوايا، ونوايا اكثريتها رئيسيه، معناها ومصالحهم الخاصه. معناها كان ما بدون يشاور الكتلة النيابية لا حتى شيء، معناها دخل المجموعة نتاع المتفاوضين وكان هو معناها المهندس نتاع النتيجه اللي تقول عليه معناها عاقب الشعب التونسي وعاقب المجلس السياسي، ما تقدمش حتى خطوه. ما حداش انه معناها في النتيجة نتاع المفاوضات كان في السلطة العمانية اللي فيها الرئيس معناها المرزوقي، حتى نفترض اي رئيس، مش حتى المرزوقي، المرزوقي مترشح لها حسب الترويكا، انه معناها مش يطلع بدون صلاحيه، رئيس ما عنده حتى شيء كان اسمه الرئاسه. هذا اللي بدا به معناها بعد مش تقريبا 10 ايام من الفوضى خرجوا الرئيس بدون صلاحيه، والصلاحيه كلها نتاع رئيس الحكومة يتصرف كيما حد يشتي، ويظهر معناها الرئيس هكا معناها صوره معناها جثه. رئيس على المثال التركي والمثال البريطاني. يهدد، معناها تنجم تقول اقل، ممكن اعلى شوية ابرك منه، فهمت؟ خاطر هنا هي النوايا نتاعها نوايا خفيفة ياسر، نوايا شيطانية بصراحه، وهو كان المهندس في كل ما تلقى معناها اي مشكلة برا نوج شكون اللي تسبب وشكون كذا، تلقاه هو. الشيء اللي جرى انه معناها الانتظارات كانت كبيرة في الشعب التونسي، وخاصة الفراغ السياسي والاجتماعي وكذا هيك اللي كانت الناس ماذا بيهم التاسيسي يلزم يلموا روحه شوية بنقص النهار ونقص ساعه، معناها باش يكون شكل، معناها يكون قائم مجلس مؤسس على احسن نظام باش يمشي مشاغل اخرى، وخاصة معناها الجانب تاع التفاوض بالنظام الواحد. السيد هيك عرقل على الاقل 10 ايام حتى يعاودوا ينزلوا، باعتبار من الرفض وقع من المجتمع خارج التأسيسي، خارج البرلمان، وقع الرفض معناها من طرف الصحافة، من طرف الإعلام، من طرف معناها خاصة اليسار السياسي، على أساس أنه معناها ثم لعبة أنه استحواذ على كل الحقائب، خاصة الحقائب السيادية، معناها من طرف النهضة على حساب معناها المعتمد على الجمهورية اللي هو عنده 29 مقعد ويكون الرتبة بتاعه الثانية معناها في المجلس التأسيسي. ما زاد في بالي بيه اللي في مارس بعد، bon، مارس هو جمد العضو نتاعو وقت الارجاع من المكتب مؤتمر الجمهورية في صفاقس تم انقلاب، اما عملنا عملية انقلاب والتف على المكتب. و déjà اللي سمعته معناها من مجموعة من الأعضاء les adhérents تاع المؤتمر الجمهورية في صفاقس قالوا لي انه هو وصل بدل حتى الكود، معناها كنت على الباب ودخل des admins اخرين في ال page نتاع CPR صفاقس، ومعناها وصل دخل عباد اخرين quelque soit في المكتب اللي ولاو نجم نطلق عليهم تسميه ميليشيا، اللي كانت متمثلة في جنان وفي المرماجي وفي الجماعة اللي ماكلينوا على القضايا نتاعهم، ومعناها برشا عمل كما نقولوا فيها حاشية دافع عليه. ميليشيا، كل ميليشيا ولا ميليشيا في مراحل، معناها هو على الاقل عندهم فكر، ميليشيا معناها التزام معناها بفكر معين. هم معناها نقول انا معناها مرتزقة معناها بصراحه. هم على الهامش. هما اللي في بالي اللي هما وصلوا انه بين خاطر صدقوا اللي هو انسان مناضل واللي هو كذا. اللي يوسخ معناها يسوق في تصويره معناها غير التصوير. كما اللي ريناه في الفيديو اللي قدام ساعة وما نعرفش قد ايه اللي عملوا ياسين العياري معاه، اللي حسيته نحسه تبييض، كما يسموه في الاقتصاد غسيل اموال، هذا غسيل سمعه. غسيل سمعه بالضبط، يعطيك الصحة بالمواضيع. لقاء انا رغم الملف هذا مانيش بصراحة ما حافظ ياسر ياسر، باعتبار اني ما كنت من كما قلت من مؤسسين ال PDP، وفي الفترة هذيك معناها لما حاله تلقاو الصورة نتاعو معروفة في صفاقس انه انسان من زمان انقلابي، وبالفعل الملف نتاع الانقلاب معناها على المقر وعلى المجموعة اللي هو الشباب معناها اللي عنده.